هنعمل مع بعض جار كفر او غطا لبرطمان. احنا زي ما قلنا في مقدمة الكروشيه ان الكروشيه ما بقاش بشكله التقليدي اللي كنا عارفينه زمان او بنشوفه زمان. استخداماته دايما محدودة في الملابس، في مفارش، في كوفيات مثلا. دلوقتي الكروشيه بقى بيتعمل منه افكار كتير حلوة، حاجات بتستخدم في الديكور او للعب الاطفال، حاجات كتير من ضمنها الجار كفر ده. نقدر نستخدمه مش بس مع البرطمانات، كمان لو عندنا ازازة او علبة، الحاجات دي بتبقى موجودة كتير في البيت وبتترمي، يعني ممكن نستخدمها، نعمل لها كفر زي ده ويبقى شكلها لطيف. تتحط على مكتب فيتحط فيها ادوات مكتب، او ممكن تتحط فيها ادوات ميك اب مثلا. ممكن زي ده انا حاطه فيه ادوات الكروشيه بتاعتي. الجار كفر ده اللي هنعمله النهارده، انا دايما بحب استخدم في الحاجات دي اللي هي بتبقى للديكور اكتر او مش الملابس، خيوط تبقى ماسكه نفسها شويه، يعني زي خيوط بيبقى فيها نسبه الاكريليك او بتبقى قطنيه اكتر يعني اكتر من الاصواف، لان الاصواف خيوطها بتبقى فيها وبره وبتبقى ناعمه شويه، دي بتبقى ماسكه نفسها ووبرتها قليله. الخيط اللي هنستعمله النهارده اسمه إليز، ده خيط تركي وموجود كتير قوي في المحلات. هابي بيبي ده النوع إليز اللي هنستعمله النهارده. الخيط ده زي ما قلنا نسبة الأكريليك فيه عالية، يعني 65% أكريليك و35% بوليمايد. الإبرة اللي هنستعملها معاه 4 مقاس 4. ده الجار او البرطمان اللي احنا هنعمله الكفر النهارده، ده اللي احنا هنعمل زيه. زي ما شفنا الاول نشوف بدايته هتبقى دايره. هنبدا من تحت نعمل دايره، فهنتعلم مع بعض النهارده ازاي نعمل دايره وتبقى مفروده مسطحه. كمان بعد ما نعملها مسطحه ازاي نبدا نكمل ونطلع رأسي لفوق عشان نعمل الكفر. نبتدي مع بعض. ابرتنا 4. هنبدأ مع بعض نعمل عقدة البداية. هنعمل 3 غرز سلسلة عشان طبعا نعمل دايرة، فهنقفلها بسليب نوت او غرزة ناعمة. تمام كده عملنا اول حلقة خالص نبدأ بيه. هنبتدي بغرزة سلسلة لان شغلنا هيكون النهاردة بغرزة الحشو. هنعمل سلسلة واحدة. قلنا احنا عندنا هنا 3 سلاسل. هنيجي انا عايزة بس اقول ملاحظة، حاجة انا بحب اعملها دايما في الشغل عشان تبقوا تاخدوا بالكم منها دايما معايا. انا لما بيكون عندي طرف خيط مش عايزاه وعايزة الاول ادككه في الشغل قبل ما اقصه، بدخله في وسط الشغل شوية الاول علشان لما اقصه ما يفكش مني. تمام، يعني بدل ما ادككه وادخله بإبرة تنظيف دي هتشوفها بعد كده، انا بستخدم الاول بدخله جوه الشغل. انا بس مش عايزاكم تتلخبطوا، بس عشان اما بقاش عملت خطوة انتوا مش شايفينها او مش عارفينها. هو ده طرف الخيط اللي كان باقي معانا، انا بس هدخله كده. هو ما يعني ملوش استخدام او مش حاجة، مش خطوة غير ان انا بس بنظف الشغل مش اكتر. تمام، نبدأ مع بعض. دي غرزة السلسلة اللي احنا عملناها اللي هنبدأ بيها السطر الجديد. ندخل في اول غرزة من غرز السلسلة ونعمل غرزة حشو، تانية في نفس الغرزة، يعني هعمل في اول غرزة 2. هو انا اقدر اقول ان انا هعمل في ال3 غرز كل واحدة فيهم غرزتين سلسلة. تمام، يعني التانية هي عملت فيها 2، التالتة عملت فيها غرزتين حشو. تمام، وده طرف الخيط قلنا بيلف معانا كده جوه الشغل. لو معرفناش نعمله ما نعملوش في الاول عشان ما نلخبطش نفسنا، وانا هوريكم ازاي ننضفه، بس يعني دي حاجة لو قدرنا نعملها هتبقى لطيفة. تمام كده احنا
وصلنا لأول غرزة عندنا أو أول سلسلة هندخل فيها كده ونقفل الدايرة بتاعتنا. تمام، دي هتكون دايما القفلة، يعني هلف السطر واقفل عندها، هلف السطر واقفل عندها. فاحنا ممكن نعمل حاجة لطيفة ان احنا نعلمها كده عشان نبقى عارفين ان دي دايما البداية والنهاية بتاعت كل سطر. تمام، نرجع ورا احسن. هنبتدي السطر التاني، عملنا سلسلة، اول غرزة هنعمل فيها السطر التاني. احنا خلينا بقى نحفظ كده، عملنا اول سطر كان فيه 3 سلاسل، السطر التاني عملنا في كل سلسلة 2 فبقى عندنا 6 غرز. تمام، السطر التاني بقى التالت بقى هنعمل في اول واحدة 2، تمام، بعد كده هنعمل غرزة، وبعدين اللي بعد كده هنعمل 2، وبعدين غرزة، يعني هنمشي غرزتين غرزة. تمام، دي واحدة، دي اخر واحدة هنعمل فيها 2، دي البداية بتاعتنا احنا معلمينها خلاص كده ونقفل. تمام، تأكد ان دايرتنا مفرودة ومرتاحة. السطر اللي بعد كده احنا خلاص معلمين ان دي البداية، يعني دي اول واحدة هنعمل السطر اللي بعد كده بقى واحدة كمان، عملنا اول واحدة، اول غرزة فيها واحدة، التانية فيها واحدة، التالتة فيها 2. تمام، مركزين. عملنا اول سطر كان كل غرزة السلسلة فيها 2 2 2 فكانوا 6، في كل غرزة فيها 2. اللي بعد كده كانت الغرزة الاولانية فيها 2 واللي بعدها واحدة ومشينا 2 1 2 1. السطر اللي بعد كده هنمشي 1 1 2. تمام، دي اللي احنا هنعمل عملنا فيها خلاص 2. يبقى اللي بعد كده غرزة واحدة واللي بعدها واحدة 2 1 1 2 1 2 ونقفل. تمام، نقفلها بسليب نوت او غرزة بداية. ننقل دي عشان ايه احنا كده ما بقيناش شايفين كويس البداية فين. تمام، هنبتدي بقى اللي بعد كده هنمشي نفس التسلسل 1 1 ثواني. انا كررت اللي انا عملته في السطر اللي فات، يعني غرزة وغرزة وبعدين 2 غرزة غرزة بعدين 2. تمام،
غرزة، اتنين، وصلت عند البداية فاقفل بسليب نوت او غرزة ناعمة. تمام، نبتدي السطر اللي بعده. اتنين، واحد واحد اتنين، واحد واحد اتنين. الدايرة دي يا جماعة مش بس يعني في قاعدة الجار، او احنا كمان ممكن نكمل تكون دي بداية طاقية، بداية اي حاجة، يا اما عايزينها مفرودة من فوق، الدايرة مفرودة، سوري دي اتنين، فبنعمل الدايرة كده بالتسلسل ده تقريبا علشان يخليها مفرودة. اللي عليها الدور دي اتنين، وبعدين واحد واحد، وصلنا للبداية فاعمل سليب نوت، يعني اعدي بس خلاص. تمام، احنا كده قلنا مشينا خلاص اتنين، غرزتين في غرزة واحدة، بعد كده واحدة وبعدين اتنين، بعد كده عملنا 3 سطور، كنا بندخل في كل غرزة مرة وبعدين مرة وبعدين مرتين. هنبدأ نزود بعد كده الغرز اللي هنعمل فيها تزايد علشان تفضل الدايرة بتاعتنا مفرودة. فنبدأ نعمل واحد واحد، سوري مش هنزودهم، لا احنا هنزود الفردي. تمام، يعني بدل ما كنا بنعمل واحد واحد وبعدين ندبل على طول، لا هنعمل واحد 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 وبعد كده اتنين، يعني عملنا 3 فردي وواحدة هي فيها الزيادة، عشان احنا لو زودنا بعد كده عدد الغرز الزيادة هتبدأ تورور مننا، يعني تبدأ تلف كده. لا احنا عايزينها مفرودة بس مش مورورة، ما فيهاش حتت متنية، ما فيهاش وسع زيادة. تمام، ادي كده واحد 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 وبعد كده اتنين، واحد واحد 3 ثواني، وبعدين اتنين. واحد واحد 3 اهم، كل واحدة فيها واحدة بس، وبعد كده اتنين. تمام، نيجي بقى نجيب الجار بتاعنا ونقيس عليه كده. احنا عملنا خلاص كده مظبوطة اهي، نشوف بعينينا لقيناها مظبوطة. تمام، يعني كده خلاص احنا خلصنا القاعدة. هنبدأ نطلع لفوق. هنطلع لفوق ازاي؟ نشيل دي، احنا كده خلاص عملنا البداية، وغالبا خلاص احنا هنمشي بنفس
عدد الغرز، فمش هنحتاج نزود، فخلاص عرفنا بدأنا فين. هنبتدي نعمل بقى الطلوع. هيكون اننا نمشي في كل الغرز من غير اي غرز تزايدية خالص، مش هنزود اي غرز خالص. فهنبدأ ناخد بالنا انها بدأت تلم معانا. نشوف كده، دي 1. انا كل ده ما غيرتش الغرزة اللي انا شغالة بيها، انا كل ده شغالة بغرزة الحشو. تمام. ودلوقتي انا هبدأ اطلع لفوق بالشغل، فمش هزود اي غرز. يعني انا دلوقتي ماشية كل غرزة بعمل فيها غرزة حشو واحدة. انا بكرر علشان نبقى مركزين، ما نحتاجش نعيد، وعلشان بعد كده هنكمل الشغل خلاص مش هيبقى في حاجة مختلفة غير اننا بس هنغير الالوان، فهنبقى يعني عدد الغرز ده مركزين فيه خلاص وعرفناه. كده كل غرزة قلنا ايه فيها غرزة واحدة، ونقفل السطر ده. نلاحظ بقى ايه، بصوا يعني هحاول ابينها لكم. الدايرة ما بقتش مفرودة، اتقوست شوية. هي مش ده هيستمر على طول. احنا لما بعد كده نحطها نركبها او نحط الجار جواها هتتفرد دي، الشكل التقويسة دي هيكمل بقى على فوق فتبقى مظبوطة. يعني ما نقلقش، احنا كده ماشيين صح. هنكمل غرزة واحدة في كل غرزة، ماشيين بالترتيب نفس العدد، ما بنزودش اي عدد زيادة. كده انا عملت 4 سطور لبني لفوق. يعني احنا بدأنا اللون باللبني، بس اللي طلعنا بيهم لفوق كانوا 4 سطور. نشوف كده، نجرب على الجار بتاعنا، هنلاقيها تمام. الدايرة من تحت مظبوطة ومن فوق مظبوطة. دلوقتي هنبدأ ندخل لون تاني. هندخل اللون الأبيض، وزي ما قلنا قبل كده ازاي ندخل لونين مع بعض. دي حلقة اللون القديمة اهي. هسحب اللون الأبيض الجديد كده، شد اللون القديم ده خالص، هعمل غرزة سلسلة باللون الجديد. تمام. انا بس حابة اقول تاني، هي يعني بس مش عايزاكم تتلخبطوا، بس هي حاجة انا بحبها في الشغل. يعني لو هي عملتوها دي بقى
حاجة لطيفة يعني. ان انا هجيب طرفين الخيط دول هدخلهم معايا في الشغل، ماشي؟ يعني لما هدخل الابرة، سن الابرة كده في الغرزة هيبقوا موجودين معايا، يعني كأن هعدي الغرزة من الابرة ومنهم هما كمان. تمام. علشان انا بحب ادخل دايما طرف الخيط اللي انا مش عايزاه، اللي المفروض يتقص ده، بدخله شوية في الشغل، يعني ادككه كده وبعد كده اقص، فيبقى شغلي طول ما انا شغالة نضيف. ماشي. هنبدأ نعمل اول غرزة حشو اهو. انا بعدي الابره والخيط معايا. لو حسيتوا نفسكم متلخبطين والخيط بتلخبطكم، خلاص مش مشكله، ما تعملوهاش، سيبوا طرف الخيط وبعد كده هقول لكم ندككها ازاي. بس دي حاجه اسهل يعني عشان الشغل يبقى معانا نضيف كده. زي ما قلنا احنا من ساعه ما بدأنا نطلع لفوق احنا مثبتين عدد الغرز نفس عدد الغرز اللي في السطر اللي تحت، الغرز الجديده. نقص بس الحته دي كده، انا قصيت الطرف بس الزياده ده وكده. ايه بصوا من جوه مفيش طرف خيط ونضيفه ودككناها وتمام. نكمل. قلنا ايه ما بنزودش غرز خالص، احنا ماشيين بنفس العدد ثابت. كده احنا عملنا سطرين من الابيض نفس العدد بالظبط، ما زودناش اي حاجه. نبدا ندخل لون ثالث، ندخل اللون الاخضر نفس الطريقه اللي احنا عارفينها. هنيجي ساحبين اللون الجديد ونعمل غرزه السلسله بتاعتنا، نشد القديم، نمسك طرفين الخيط دول كده في ايدينا عشان ايه نعدي الابره معاهم ندخلهم جوه الشغل، ونبتدي نعمل سطر جديد من غرز الحشو. نقص الخيط القديم بعد ما دككنا منه شويه ونكمل بالخيط الجديد. انا عملت دلوقتي سطرين تانيين من اللون الاخضر. ابدا ادخل لون كمان، ادخل لون بيربل بقى تاني زي ما قلنا. اللون الجديد ادخله ازاي، خد الطرفين بقى اللي هما الزيادة دول، احاول اعديهم كده مع الشغل ادخلهم وابتدي اعمل سطرين من اللون الجديد.
نحاول كده ايه اول باول ننضف الشغل بتاعنا عشان منحتاجش نعمل مجهود تاني بعد كده. دي كمان نكمل باللون التالت ده، نعمل سطرين كمان، وطبعا هكرر تاني مش هنزود اي عدد خالص. كده انا عملت سطرين من اللون البتنجاني ده. هدخل لون رابع او كده خامس بقى، بس هعمل منه سطر واحد بس. انا عديته من الخيط القديم وعملت سلسلة. هو طبعا مفيش يعني انا عملت سطرين من ده وسطرين من ده وسطرين وده سطر. انتوا مش ملتزمين ان انتوا تكرروا نفس العدد، انتوا براحتكم عايزين تدخلوا اكتر الالوان اكتر. موضوع الالوان وعددها ده موضوع ذوق بحت، يعني ذوقكم انتوا. انا بس مجرد ان انا بعمل لكم نفس اللي انا عملته قبل كده، فالعدد ده حاجه ترجع لكم، بس انا بوريكم المثال ده انا عملته ازاي. نكمل بقى هنا السطر ده هنعمله سطر غرز حشو نفس العدد. بندكك معانا اهو طرفين الخيط دول. بعدين بقص الزيادات انضف، اكمل خلصت السطر الفوشيا ده. هرجع اللون البتنجاني تاني ادخله كده وهعمل بيه سطرين تانيين من اللون البتنجاني ده.
هنا هرجع خلاص انا عملت ده، هرجع اكرر تاني نفس الالوان، يعني هكررها بس بالعكس، يعني هعمل الاخضر تاني. طبعا هرجع اقول تاني ان ترتيب الالوان ده حاجة ترجع لكم اختياركم، ده مجرد مثال. هنعمل سطرين بقى جداد من اللون الاخضر بغرزة الحشو، نفس عدد الغرز اللي احنا ماشيين بيه، مفيش تغيير خالص، ما بنغيرش حاجة غير الالوان. طبعا الطرفين الخيط دول طالعين معلش بيضايقونا بس شوية في الاول لحد ما بنظبطهم تاني. بصهم بقى كده، زي ما احنا شايفين كده من جوه كله تمام. عشان نحس كده شوية بان احنا عملنا انجاز، نجرب على البرطمان بتاعنا. تمام، بس نقصقص الفتل دي عشان ما تبقاش مضايقانا ونخلي شكله مش حلو. تمام، نكمل بقى ايه بقيته. هنرجع كده، احنا عملنا الاخضر سطرين، هنرجع تاني للابيض. الخيط الابيض الطرفين دول، ونبتدي نعمل سطرين جداد من غرزة الحشو باللون الابيض دي. كده احنا عملنا سطرين من اللون الابيض زي ما احنا شايفين كده.
نرجع نكرر نعمل اخضر وبعدين بيربل والفوشيا والبيربل تاني. نكرر اللون الاخضر كده. دخلنا اللون الاخضر تاني. كده احنا عملنا سطرين كمان من الاخضر. هنكرر بقى بعد كده باللون البتنجاني ده. دخلناه وعملنا منه سلسلة. نشد اللون القديم الاخضر ونبتدي نعمل سطرين برضو من غرزة الحشو بنفس العدد. كده دول سطرين من اللون البتنجاني. فنكرر بالفوشيا. هنعمله برضو سطر واحد زي ما عملنا هنا تحت. سلسلة. نشد اللون تاني ونحاول ندخلهم معانا في الشغل نفس اللي عملناه قبل كده. خلصنا السطر الفوشيا. نرجع نكرر تاني البتنجاني. نعمل سطرين سلسلة نبدأ بيها، وبعد كده نعمل سطرين برضو غرزة حشو. انا ما غيرتش طول ما انا بشتغل الغرزة خالص.
كده عملنا سطرين البيربل الاخرانيين. لو حابين نجرب كده برضو عشان نشوف، يعني طول ما احنا بنشتغل نجرب نشوف وصلنا لحد فين. هو انا ما بحبوش يتمط كده يعني، فما نشدهوش قوي عشان الغرز ما تبقاش ممطوطه شكلها مش هتبقى الروز دي باينه كده، الصفوف دي باينه. هنعمل هنا زي المثال اللي عندنا هنا لبني كمان، وبعدين نعمل بقى الكورنيش او الزجزاج الابيض ده. نشوف نعملهم ازاي. هنكمل بقى. احنا لاحظنا ان لما قسنا كان البتنجاني ده في اخره هنا، فاحنا هنحاول واحنا بنعمل اللبني هنقلل، هنعمل ديكريز كده، هنقلل الغرز بحيث انها تضيق شوية فتمسك تمسك شوية، بما ان البرطمان بتاعنا بدأ يقل حجمه من هنا. هنوصل اللبني هنبتدي اول سطر من اللبني نعمله عادي نفس عدد الغرز. بس كده احنا دققنا شوية من الخيط، هنقص بقى. اقول تاني ان اول سطر هنعمله من اللبني مش هنقلل فيه حاجة، هنعمل نفس العدد بالظبط. كده عملنا السطر الاول. السطر التاني هنمشي كده شوية نفس العدد. تمام. نيجي هنا مش هنكمل بقى، هنعمل الغرزة التانية. قللنا اهو، عملنا الغرزتين دول، عملنا غرزة واحدة فقللنا العدد او عملنا decrease. هنكمل تاني عادي، بدخل اهو في نفس الغرزة ما بعملش حاجة. احنا مش هنقلل كتير يعني، هنكرر التقليل اللي احنا هنعمله ده 3 مرات بس، بحيث انه ايه يقل شوية لكن ما يضيقش خالص. اهو هكرره هنا دي تاني مرة. هدخل في الغرزة التانية واقفلهم مع بعض، وبعد كده اكمل عادي. كرر كمان مرة، قللت. كده ايه خلصنا السطرين اللبني، وقلنا قللنا في السطر اللي فوق عملنا تقليل 3 مرات، قللنا 3 غرز. هنكمل بعد كده بقى، هنبدأ الابيض اللي بيه هنعمل الزجزاج ده او الكورنيش الاخير ده، مش عارفه يعني اسمه.
تمام. ادي دخلنا الابيض، شد كده اللبني. هنكمل، هنعمل السطر الاول من الابيض ده. هعمل عدد الغرز زي ما بمشي عادي، لكن هقلل برضو في واحدة كمان عشان يمسك اكتر، يمسك لي الكفر من فوق. بص بس الاول طرف الخيط ده، ادي كده اعمل اهو تقليل. مركزين واخدين بالنا، انا دخلت في واحدة وما كملتش الغرزة، هدخل في الغرزة التانية، اسحب الخيط واقفلهم الاتنين مع بعض. تمام كده عملنا السطر اللي فيه قللنا الغرز. هاجي بعد كده هبدأ بقى اخد بقى الخطوات اللي هعمل بيها الوروره او الزجزاج اللي فوق ده. هبدأ بسلسلة عادي، هبدأ اعمل في كل غرزة سلسلة، في كل قصدي غرزة عليها الدور غرزتين حشو في كل غرزة. فطبعا كده هعمل زيادة كتير، فهي الزيادة دي هي اللي هتعمل لي الوروره بتاعت السطر الاخير ده اهو. 2 كل غرزة بدخل فيها بعمل فيها غرزتين حشو. كده انا عملت السطر التاني، وزي ما قلنا عملنا في كل غرزة غرزتين حشو، فابتدى يبان عندنا شوية اهو الايه انها زادت قوي ووسعت وبدأت تلف شوية. هنبتدي بقى بعد كده السطر التالت. هنعمل ايه؟ هنعمل غرزة
في كل واحدة، واحد اتنين تلاتة كده. احنا ماشيين 1 2 3 4 4 مرات بدخل في نفس الغرزة، بعمل غرزة حشو واحدة، وباجي على رقم 5 اعمل فيها 2. تمام. نمشي بنفس التسلسل، ادي 1 2 3 4. انا دخلت في الاربع غرز دول مرة واحدة، عملت غرزة حشو واحدة، هاجي في رقم 5 واعمل 2 غرزتين حشو في نفس الغرزة، وهكذا هنكمل بنفس التسلسل. اول 4 غرز بعمل غرزة حشو في كل غرزة، والغرزة ال5 بعمل فيها 2. واحد اتنين تلاتة 4، دي نعمل فيها واحدة. كده احنا عملنا السطر الثالث، وزي ما قلنا بمشي 4 غرز، بعمل في كل واحدة فيهم واحدة غرزة حشو، وال5 بعمل فيها 2. انا هاجي اعمل بقى بعد كده السطر الاخير، هعمل فيه زي كيرفات صغيرة كده، يعني فينش او شكل نهائي ليها. هعملها ازاي؟ هعمل اول غرزة سلسلة، بعد كده هعمل غرزة حشو عادية، وبعدين هعمل في التانية 3 غرز حشو في نفس الغرزة. يعني انا بدأت بغرزة حشو، هعمل 3، هرجع بعد كده اعمل غرزة حشو تانية، وبعدين هعمل غرزة نايمة كده في 1 2. تمام. هنلاقيها واخدة ايه شكل كيرفت شوية، منحني شوية. نقول تاني، انا عملت 2، هاجي اعمل غرزة حشو في غرزة، الغرزة التانية هعمل فيها 3 غرز حشو، واعمل غرزة حشو في الغرزة الثالثة،
وبعد كده اعمل غرزة نايمة، غرزتين ورا بعض، يعني واحدة هنا نايمة وواحدة هنا، بتديني شكل شبه غرزة المروحة شوية بس بغرزة الحشو. تمام. هاجي بعد كده اللي عليها الدور اعمل غرزة حشو، اعمل في اللي بعد كده 3، واللي بعدها غرزة حشو، وبعدين غرزة نايمة، وكمان اللي بعدها غرزة نايمة، وهكذا نكمل. كده احنا خلصنا تقريبا الكفر بتاعنا. هنقفل بقى الشغل ده وهنحط بقى التاتش الاخير او الفيونكة الاخيرة اللي موجودة دي. دي العقدة الاخيرة اللي معايا. هسحب الخيط كأني بعمل سلسلة كده، هاجي على الحلقة الاخيرة دي اقصها. تمام. سحبت ده طرف الخيط اللي انا بشتغل بيه، ده طرف الخيط اللي عندي اشده كده. تمام.
هوريكم في الاول. انا لما قلت ان انا كنت بدكك الشغل او بدخله معايا وانا بشتغل، فقلت للي مش هيعرف يعمله كده ان انا هوريه الطريقة التانية اللي ننضف بيها الشغل. الابرة دي اسمها ابرة تنظيف، هي موجودة هي والدبابيس دي لو حابينها يعني، موجودين دايما، هنلاقيهم في محلات الخيوط الكروشيه مع الابر ومع ادوات الكروشيه. هنجيبها كده ندخلها زي ابرة الخيط العادية، الابرة الخياطة، بس مفتوحة واسعة علشان تدخل الخيط بتاع الكروشيه. تمام، هندخلها كده كأننا بنخيط، وهنعدي الخيط من الفي شيب بتاع الغرز بتاعتنا دي كده. نمسك بس طرف الخيط كويس كده ونعديه، بندككه كده بالإبرة علشان ما نقصش على طول والطرف يبقى قصير فتفك مننا بعد كده في الاستخدام. هعمل ده مثلا في حوالي 3 أو 4 غرز او اكتر لو الخيط يسمح يعني. تمام، وبعد كده نقص طرف الخيط. فانا عشان كده كنت حابة الطريقة التانية واحنا بنشتغل، علشان بعد ما نخلص شغل ما يبقاش عندنا خيط كتير، فمن جوه اهي نضيفة ومفيش اطراف خيط ومن بره. هستخدم تاني الابرة دي عشان ندخل الفيونكة اللي احنا عاملينها هنا دي، شايفينها دي بسيطة. هجيب الخيط الفوشيا اهو ادخله في الابرة التنظيف دي. احنا ممكن طبعا لو احنا ما عندناش ابرة التنظيف دي مش مشكلة، احنا ممكن نستخدم ابرة الكروشيه عادي. اوريكم برضو ازاي عشان نبقى عارفين ان احنا عايزين مثلا نعدي الخيط كده، عايزين نعدي الخيط من هنا ندككه، فبنسحبه بإبرة الخيط عادي. هي إبرة التنظيف بتسهل بس علينا حاجة زي كده، ان احنا عايزين ندخل الخيط ونطلعه ننظف، بتسهل علينا. بصوا انا هلاقي عندي هنا خط اللي دايما كنا بنقفل عنده الدايرة ده، ممكن يعني استعمله ان هو يبين لي ظهر ووش الكفر. فوش الكفر اهو اللي انا عايزة اعمل قدامه الفيونكة، فده طرف من طرف الفيونكة. هدخل الابرة من قدام لورا كده، واحاول بقى ايه اعديها والف كده اهو. ادخلها بعد كده، احاول يعني ايه اخلي الطرف بتاع الخيط اللي باين بره، يعني عدد الغرز لما ادخلها واطلعها بره يكون اقل. يعني ده الجزء اللي باين بره اهو، والجزء الكبير اللي جوه كده. اطلع طرف الخيط يبقى مقابل للطرف ده كده. تمام، انا عندي طرفين اهو. ممكن ادخل الجور بتاعي جوه الكفر مرتاح. اشد الخيط ده شوية، يعني ممكن يمسك معايا. اقص الخيط علشان اعرف اعمل الفيونكة براحتي. عقدة عادية اهو.
وبعدين اعمل فيونكة عادية خالص. بالشكل ده بس. احنا كده عملنا الجار. زي ما قلنا استعملنا كل الغرز اللي احنا مشينا بيها تقريبا كانت غرزة حشو، غير ان احنا بس استعملنا الغرزة النايمة لما كنا بنعمل قفلات الدوائر او الروز الصفوف، ولما كنا بنعمل اخر سطر ده. فيديوهات الغرز لو احنا حابين نرجعها او نشوف غرزة مش فاكرينها او اي حاجة موجودة في البلاي ليست بتاع غرز الكروشيه اللي في المقدمة. واتمنى ان الجار يكون عجبكم، وشكرا.